السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. وصفة اليوم راح تكون بريد غارليك تشيز ولا أصابع الجبنة والثوم. تجي روعة في البنة. هذه الوصفة صراحة هي وصفة تاع الشتاء، خاصة بالشتاء. أنا جت في خاطري ودرتها مانيش عارفة عليه. وصفة جد سهلة وسريعة. أول حاجة نبدأ بها نديرو في كاس حليب دافي تاع 240 مليلتر. هذا في الحق يرفد 400 مليلتر. انا مش عارفه فاش كنت نخمم من درت هذا الكاس. نتوما ما ديروش كيما انا، ديروا كاس تاع 240 حليب يكون دافي. زيدوا عليهم زوج مغارف صغار تاع خماره تاع الخبز، زوج مغارف صغار تاع السكر. خلطوهم مليح وخلوهم مده صغيره يتفاعلوا. من بعد زيدوا عليهم الفارينه، ولا تكونوا دايرين فارينه في بول. بعد تفرغوا عليهم داك الكاس تاع الحليب وزيدوا عليهم غرفه تاع ملح. وتانيك زيدوا عليهم زوج مغارف كبار تاع زيت زيتون. يكون نوعيه مليحه. سمحوا لي على هاد الاصوات الا كنت تسمعوا في اصوات تاع السيارات، راني نسجل وراه كاين اصوات. ولا كان عندكم ما كانش عندكم زيت زيتون ما كنتوش تبغوه، تقدروا تعوضوه بالزبده دايبه. يبقى لكم اختيار. نخلطوا العجينه انا بسباتشول، هذا مكان ما تسحقوش باش تعجنوها، برك تخلطوها وتخلوها تريح. بالنسبه لهاد العجينه انا كيما قلت لكم درت سما هذاك الكاس الكبير. من بعد عرفت روحي باللي راني غالطه وقلت شنو راني ندير. سما عاودت خدمت بهذاك الكاس تاع 240. سما هذيك الكميه تاع الخميره تاع الخبز اللي كانت في هذاك الكاس، نصها قعدت في الكاس الاخر. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. على هذيك العجينه تاعي ما خمرتليش غايه من حليتها، وما محليتها شويه رقيقه. هي في الحق ما تجيش كاع هكا رقيقه، تجي شويه مدفخه، يعني تجيك شغل مفشفشه. نتوما ما ديروش غلطه تاعي. بالطبع كما شفتوا العجينه تاعي بعد ما لميتها جاتني شويه تلاصق. ستلها مغرفه تاع فرينه، مغرفه كبيره. نتوما سا ديبون الفرينه تاعكم كل وحده وكيفاش نوعيه. انا درت هذيك مغرفه برك وخليتها تريح، ومن بعد شتا غير شويه تلاصق. ستلا باش لميتها برك وخليتها في بول. ثم تخلوها مده ساعه كامله ولا حتى تضاعف الحجم تاعها. تغطوها كما قلت لكم. هنا نحضروا هاد الكريمه ولا مش عارفه كيف يقولوها. بون فيها زوج مغارف كبار تاع زبده، زوج مغارف كبار تاع اي جبن كريمي كان متوفر عندكم، ومغرفه كبيره تاع توم مرحي. تخلطوهم هكا مليح تيولوا عندكم مزيج كريمي. من بعد ما فاتت ساعة كاملة على الاختمار تاع العجينة تاعنا، راح نقسموها على نصفين. بون هذه العجينة تجي فيها كشغل زوج خبز. تقدروا طيبوهم للزوج، تاكلوا وحدة والزوج تخلوها في المجمد. ما بعد يعني كي تبغوا تاكلوها ولا غير تجبدوها وتحموها، يعني تجيكم شابة. كما شفتوا هنا قسمت العجينة تاعي على نصفين كما راكم تلاحظوا. تقدروا تستعملوا الميزان، انا خرجت لي شويه وحده كبيره على وحده. لكن عندكم ميزان من الأحسن تستعملوه باش يخرجكم قياس واحد. هاد العجينة تفتحوها كيما تبغوا، سوا كاري سوا مستطيل سوا دويرة كيما تبغوا نتوما، يعني الشكل تاعها عشوائي كيما طلع لكم تحلوها. نحلو العجينة تاعنا كيما راكم تشوفوا. الا شفتوها تتلاصق تقدروا تزيد لها شويه تاع فرينه باش ما تغبنكمش. وهنايا كيما قلت لكم حليت العجينه تاعي شويه رقيقه، وتانيك الخماره قعدت لي في الكاس الاخر. على بها قلت لكم الخماره تاعي يعني في العجينه ما طلعت ليش غايه. ومن زدت حليتها رقيقه سما زدت رقيقه اكثر. بصح في يعني في الوسط جاتني مليحه، جاتني طريه. بصح في الجناب شويه قساحت لي. ننصحكم نتوما يعني ما تحلوهاش رقيقه بزاف، ما ديروش غلطه تاعي. ديروها في صني يكون فيه بابي كويسون باش طيب لكم مليح وتاني ما تلصق لكمش. بعد نديروا هذاك الخليط تاع الزبده والثوم والجبن، هو اساس هذه الوصفه طبعا. نفوتوه كامل على العجينه كما راكم تلاحظوا، نفرشوه كامل. من بعد نرشوا فوقهم الجبن تاع الموتزاريلا. صراحه انا هذا الجبن اللي خدمت به هذه الخضره ما عجبنيش كامل. الكاليتي تاعهم ماشي شابه، هو صفري يذوب وكاع. بصح شوالا ما عجبنيش كيما الاخر، مانيش عارفه علاه ما عجبنيش. ميم كي شغل من يذوب في الكوشه ما يحمرش كيما الاخر. يعني الاخر اللي رانا نهضر عليه هو تاع اللي خدمت به في ايطاليان بيتزا. الا شفتوا الوصفه هذاك هو السعر تاعه شويه غالي، بصح تبقى جوده تاعها احسن من هذه.
وبما انه اول مره نستعمل هذا الجبن اللي خدمت به في هذه الوصفه، زدت عليه هنا شويه كميه صغيره برك تاع جبن خاص بالبيتزا. وهنا تقدروا تزيدوا اي اعشاب عطريه، سواء ريحان سواء زعتر اللي كان متوفر عندكم. هذه الخبزه الزوجه اللي خدمتها، يعني خدمت زوج، وهذه الخبزه الاولى بعد ما طابت. زدت عليهم زعتر يابس، واحد الريحه نقول لكم روعه ما شاء الله، سورتو من يطيب يعطي هذاك الريحه تاع الجبن والزعتر. يعني خصوصا اللي درتوها في الشتاء ان شاء الله الحين ربي. آه ريحه شابه في الدار تعطيكم تاع خبز هكا. نبغي مخبوزات هكا في الشتاء. كما راكم تشوفوا هاد الخبز تاعنا بعد ما يطيب سا ديبون، يعني قادر يديلكم 10 دقائق، قادر يديلكم قل ولا اكثر على حسب الفور تاعكم. هذا هو الشكل تاع الخبز تاعنا كما راكم تلاحظوا، يجي شاهي، داك الفرماج يجي بنين بنين بنين، ويجي طريه. هاد العجينه تاعي قلت لكم برك في الشفايف قساحت لي شويه خاش من جات ركيكه، هذا ما كان. ابار هي الشكل تاعها روعه بزاف شباب. وننصحكم تشرو موتزاريلا من يعني نوعيه جيده، ما تشروش اي جبن. هذه هي الوصفه تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. واذا عجبكم فيديو ما تنساوش تخلوا لي جام، تعليق مشجع كما العاده، وما تنساوش انك تشاركوا الوصفه. واذا سيتوها اكيد ارسلوا لي تطبيقاتكم على صفحتي على انستغرام. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.